الشيخ دبوز مصدر لتاريخ جديد للجزائر خلال فترة الاستعمار. الزملاء الأعزاء، أيها السيدات والسادات، أسعد الله أوقاتكم جميعا. يشرفني أن أكون معكم اليوم للاحتفال بذكرى الشيخ محمد علي دبوز، ويسعدني أن التكنولوجيا تسمح بهذا الاجتماع رغم إغلاق الحدود. شكرا جزيلا لكم على دعواتكم التي تشرفت بها كثيرا. أمال أن يكون من الممكن السفر قريبا وأن أتمكن من الوصول إلى وادي مزاب. أريد أن أتحدث اليوم كباحث في التاريخ الجزائر في العهد الاستعماري وكقارئ أجنبي للعمل الشيخ دبوز. كنت قد كتبت كتاب عن تاريخ الحركة الإصلاحية الإباضية في الجزائر خلال فترات الاستعمار. تم نشره في سبتمبر في باريس. عنوان كتاب هذا هو Islam, réforme et colonisation, une histoire de l'ibadisme en Algérie 1882-1962. يعني الإصلاح الإسلامي والاستعمار، تاريخ الإباضية في الجزائر في الفترة الاستعمارية. كان من أهم مصادر كتابي هذا كتابان للشيخ دبوز، هما نهضة الجزائر الحديثة وأعلام الإصلاح في الجزائر. نشر هذان الكتابان في الستينيات والسبعينيات من القرن الماضي، وهما يشكلون من نحو عديدة مصادر أساسية لكتابة تاريخ حركة الإصلاح. في الواقع هما في الأساس انعكاس لذكرى هذا الحركة بعد الاستقلال. وهكذا فإن الشيخ دبوز هو جسر بين الكتاب المصلحين في الفترة الاستعمارية والمؤرخين الجامعين الذي أرخوا للجزائر بعد الاستقلال. يعتبر عمل الشيخ دبوز أيضا مكاملا غنيا جدا للمصادر الأخرى التي كتبت خلال الفترة الاستعمارية. في مداخلتي اليوم سأتحدث عن المستوى المعرفي والمنهجي، وسأجيب للسؤالين التالين: كيف قرأت كمؤرخ كتب الشيخ محمد علي دبوز، وما تقدمه هذا الكتب من معرفة تاريخية عن الحركة الإصلاحية. اكتشفت كتب الشيخ دبوز في وقت مبكر من بحثي، ورأيت أولاً مخزوناً من الأحداث ومجموعة مفاصلة من الأحداث من الفترة الاستعمارية. مع مرور الوقت طورت قراءات أخرى
بدلاً من ميراث للأحداث الماضية، فإن كتاب الشيخ دبوز هما بعد الاستقلال قراءة جزائرية لتاريخ مزاب في الفترة الاستعمارية. أعني بقراءة جزائرية أن الشيخ دبوز يعيد تفسير تاريخ المنطقة من أجل جعلها تتماشى مع الرواية الوطنية الجزائرية. يستخدم الشيخ دبوز لإثبات أمرين. أولاً، المساهمة العظيمة للإباضية من منطقة مزاب في الحياة الثقافية والاقتصادية والسياسية للجزائر في الفترة المعاصرة. كما يستخدم الشيخ التاريخ ثانياً لإثبات أن عمل قادة مزاب جاء وفقاً للرؤية التي ودعتها جبهات التحرير الوطني للجزائر عربية ثورية ومقاومة للاحتلال الفرنسي. لذلك قمت في بحثي بجمع كتب الشيخ دبوز مع مصادر أخرى باللغتين العربية والفرنسية، مما مكنني من إعادة بناء وجهات النظر المتعددة حول الأحداث. وهكذا استخدمت كتابة الشيخ وهكذا استخدمت كتابة شيوخ الإصلاح في هذا الاستعمار، مثل صحافة الشيخين أبو إسحاق الطفيش وأبو اليقظان، خاصة مجلة المنهاج وصحف الأسبوعية الوادي مزاب والأمة. كما درست أيضا عمل خصوم المصلحين المحافظين، مثل رسالة الشيخ باباو موسى الهجاج الدامغة لبدعة الفئة الزائغة. كما أنني استخدمت المصادر الإدارية الدبلوماسية الفرنسية، حيث توجد وثائق كتبها الفرنسيون وأخرى كتبها قادة المنطقة. وأخيراً استخدمت كتابة المستشرقين والمباشرين، الأرشيف الآباء البيض لبير بلون، الغنية بشكل خاص والموجودة بغردايا وروما. بفضل هذه المصادر وعلى وجه الخصوص كتاب الشيخ دبوز، قمت بتطوير الأطروحة التالية. 3 عوامل غيرت بشكل عميق الجماعة الإباضية في مزاب خلال الفترة الاستعمارية. الجامعة الإباضية في تنظيمها الداخلية وكذلك في علاقاتها ببيئاتها الاستعمارية والجزائرية. أولاً، الغزو الفرنسي
وإقامة إدارة استعمارية عطلت المؤسسات التقليدية في الوادي. ثانياً، أدى دخول تجار مزاب في الرأسمالية العالمية إلى زعزعة التسلسل الهرمية الاجتماعي. العامل الثالث والأخير هو تطوير الوسائط الجديدة، بدءاً من التبع باللغات العربية. بفعل هذه الوسائط الجديدة ظهر مفكرون بأسلوب جديد، المصلحون. تنفسوا حول المصلحون مع حلقات العلماء، حلقة العزبة، ونجحوا في التغلب عليهم جميعا بين العشرينيات والستينيات القرن الماضي. وهكذا الحركة الإصلاحية هي نتيجة دخول مجتمع المذاب إلى عصور العولمة وانهيار السلطات الدينية، وأخيراً اندماجها في الأمة الجزائرية من خلال النضال ضد الاحتلال الفرنسي. عادت الحركة الإصلاحية معنا جديدة للانتماء إلى الفرقة الإباضية والهوية المزابية. تم تنظيم كتابي في 9 فصول تمتد من بداية الهيمنة الفرنسية إلى نهاية الستينيات. سامحوني. حاولت في كل فصول اختبار منهجية مختلفة: تاريخ الأفكار، وتاريخ الاجتماعي والثقافي، والتاريخ الاقتصادي، والتاريخ الديني إلى آخره. خلال أعمالي رافقتني أعمال الشيخ بوز، وساعدتني على فهم التوحلت في المجتمع والهوية المزابية. لذلك يساعدني أن أشيد به اليوم، وأمال أن أكون قادراً على وأمال أن أكون قادراً على القدوم في المستقبل لمشاركة بحثي معكم ومناقشة كتابي، مع امتناني العميق لحسن ترحابكم بي في الماضي والحاضر والمستقبل إن شاء الله. أشكركم وحيكم بحرة شكرا وإلى اللقاء. شكرا جزيلا وسامحوني.